السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو الدرس ديال ليكيليبر دان كور سوليد سومي à trois forces non parallèles. Donc l'expérience c'est dessus. Donc عندنا 3 ديال لي فورس فيهم 3 ديال لي دينامومتر. دونك عندنا الدينامومتر 1 والدينامومتر 2 والدينامومتر 3. دونك هاد لو دينامومتر هو اللي كيجر لينا هاد لانو. هاد لانو هي واحد الحلقة دايرة بحال مثلا الخاتم. المهم راه حلقة نتوما غتعرفوها بحال الخاتم، يعني خاوية من الوسط. فوالا هو لو كور سي. اف ان تساوي 3 نيوتن، اف 3 5، اف 2 4 نيوتن. دوك كمعطيات عطاوها لينا سي بيان. دونك هذا كيتسمى الحامل ديال هاد الدينامومتر اللي شاد الدينامومتر، وهذا هو الخيط. هذا خيط تسمى لو فيل اللي ما بين لو كور سي وما بين لو دينامومتر. لا ميم شوز بالنسبة لهنايا. Alors l'anneau de poids P est égal à 0,1 newton, le poids est maintenu en équilibre à l'aide de 3 fils liés à des dynamomètres comme l'indique la figure. يعني كالشكل هذا اللي شرنا ليه. Le poids de l'anneau est négligeable، يعني الوزن ديال هاد الحلقة مهمل. مع نيجلاجاب يعني مهمل، داكشي علاش خرج لينا هو 0.1. دونك لو بوا ديال هادي راه مهمل ديال هاد لانو. مزيان. devant les intensités des 3 forces. شنو معنات les intensités de 3 forces؟ يعني الشدة ديال F1 و F2 و F3. وراه باينة، راه هنا 4 هنا 3 وهنا 5، وراه هادو راه كبر من 0.1. دونك راه نيجليجابل devant هاد لي فورس. دونك l'anneau est en équilibre sous l'action de 3 forces. يعني راه في توازن، خاضع لتوازن تحت تأثير هاد 3 قوى F1 و F2 و F3. مزيان. En utilisant une lampe on projette l'ombre des 3 fils. دونك هنا نشرحو دقة بدقة. المهم شنو معنيت لومبغ دي 3 فيل؟ الديل ديال هاد الخيوط كاملين بثلاثة راه هو البروجيكسيون ديالو. دونك الفيكتور ملي كنديرو ليها البروجيكسيون هذاك راه كيتسمى لومبغ ديالها، هو الديل ديالها. هذيك البروجيكسيون بحال مثلا بي اكس راه هو لومبغ ديال الفيكتور بي اللي درنا ليها البروجيكسيون. ار اكس راه هو لومبغ ديال داك البروجيكسيون اللي درناه للفيكتور ار. سي تري بيان. مزيان. sur une feuille de papier blanc, donc باينة, qu'on fixe derrière l'anneau, et on obtient les directions des 3 forces, puis on représente ces forces avec une même échelle. donc كنمثلو هاد القوى هادو بنفس السلم اللي هو 1 سنتيمتر كيعطينا 2 نيوتن. معنيتها ان هاد اف مالها راه فيها 2 ديال هاد الربعة. شناهي هي 2 في 2، سيتادير عندي 2 سنتيمتر هنايا، وهادي كذلك. دونك الا بغيت نحسب عندي هنايا 2 سنتيمتر ونصف، عندي 1 ونص، حيت 3 دوك شنو كندير 2 نيوتن كتعطينا 1 سنتيمتر. اذا هادي شحال فيها 2 مضروبة في 2، يعني 2 مضروبة في سنتيمتر، دونك هي 2 سنتيمتر. هادي خصني نجبد منها 2، دونك ما غاديش نقدر نجبد منها 2. كيفاش شنو غندير؟ غادي نفككها، غندير 1 زائد 2 نيوتن، سيتادير نص سنتيمتر اللي هو 1 نيوتن. 1 نيوتن كيعطينا نص سنتيمتر، زائد 2 نيوتن اللي هي سنتيمتر، سيتادير سنتيمتر ونصف. يعني التمثيل ديال هادو غير باش تفهموا دايزين نشرحوهم. 5 نيوتن غنفكوها، غنديرو 4 نيوتن زائد 1 نيوتن. 1 نيوتن كيعطينا نصف سنتيمتر، و4 نيوتن كتعطينا 2 ديال لي سنتيمتر. صافي الشباب. اذا هي 2 ونص. هذه فاش نرسموها غتعطينا 2 ونصف. دونك غادي نديرو كومسا باش تبان ليكم. هذه غنرسموها غتعطينا 2 ونص، 2 ونصف سنتيمتر. انسي دو سويت. الشيء الاخر حتى هو غيترسم بنفس الطريقه. كذلك هذه فاش غنجيو نرسموها بلاتي باردون الفيكتور ها هي منين كتبدا من الحامل لهنايا. دونك فوالا
فوالا. لا باردون، من هنايا الشباب، شوفوا من هنا، لان هي كتجر هذا غير حامل يشد، دونك هاد الديناموميتر لا فورس من هنايا اللي كتجر من هنا غادا، دونك لا ميم شوز، هادي هكا وهادي هكا، فوالا. دونك كل وحده غتمثلوها راه غتعطيكم شحال من سنتيمتر. قلنا هادي جوج ونص وهادي واحد ونص وهادي جوج، صافي. المهم دونك هادشي راه ساهل، غير دايزين ونشرحوهم ها هما، فوالا. هما هادي فيها جوج ونص وهادي فيها واحد ونص وهادي فيها جوج، دونك حنا مثلناو اوبسيرفاسيون. دونك ديجا شرحنا كوبلانير و كونكورون، ديجا شرحناها في الفيديوهات السابقه. قلنا كوبلانير هما اللي كيكونوا في لو ميم بلون واللي كيكون عندهم لانتر، يعني البرولونجمون ديال هادوك لي فيكتور اللي كيعطينا بوين وحده كتسمى البوين دانترسيكسيون ديال لي 3 فيكتور، ديال البرولونجمون ديال لي 3 فيكتور هو اللي كنسميوه كونكورونت. اوكي ديجا شرحنا هاد النقطه هادي، دونك هاد النقطه هادي هي هادي هي اللي كتخلينا نقولوا راهم كونكورونت. ديجا شرحناها حنا، دايزين ماشي مشكل. واخا relation entre les vecteurs force، la méthode graphique، ligne polygonale. دونك راه سمحوا لنا راه صايم داكشي، علاش يعني لينيرجي شويه على قد الحال، ماشي فحال اللي كتكون فاطر كتعطي واحد لينيرجي زوينه. فوالا، نتمنى من الله يقدرنا على هادشي اللي كنديرو معكم وصافي، ونتمنى ان المعلومه توصل لكم باذن الله جل علاه. اذا هنا نشوفوا لا ميثود غرافيك. سي كوا لا ميثود غرافيك؟ لين بوليغونال، بمعنى كتحسب به من هنا بالمسطره وصافي. كنا ديجا شفناها، راه رجعوا للفيديوهات راه غيبان لكم، راه حسبنا بالمسطره. هاد اف 3 كنا حسبناها بالمسطره. دونك فوالا، on trace le polygone des 3 forces qu'on obtient en traçant la deuxième vecteur. Donc un vecteur, une vecteur, voilà. Force à l'extrémité d'une première et le troisième à l'extrémité du deuxième, tout en respectant les mêmes longueurs et le parallélisme avec la direction de chaque force. مزيان. دونك ديجا شرحنا، قال لك اسيدي خاص يكون عندهم هاد لي فورس هادو يكونوا غاديين في واحد المنحى، ماشي وحده متعاكسه مع الاخرى، او لا وحده غادا هكا وحده جايه طالعه الفوق، لا، خاصهم يكونوا غاديين فحال هكا، يعني غاديين في واحد لو سونس اللي هو هذا، يا اما هكا ويا اما غاديين هكا. المهم يعني ماشي نديرو متجهه هكا ومتجهه نديروها هكا ونجيبو متجهه هكا، لا، هذا ما يمكنش. ديجا شرحنا هادشي. فوالا، on obtient une ligne polygonale fermée. ها هي la ligne polygonale fermée. La relation entre، دونك هنايا لا غولاسيون اللي كنا شفناها ديال اف بلس بي بلس ار هي هادي اف 1 بلس اف 2 بلس اف 3. لو بوليغون دي 3 فورس اي فيرمي traduit graphiquement la relation vectorielle. La méthode analytique. Donc la méthode analytique c'est-à-dire la projection. يعني باش اننا كنخدموا لا ميثود اناليتيك كنديروا الاسقاط ديال بي وديال ار وديال تي وديال، يعني نفس الدرس راه ديجا شرحناها. المهم سي با غاف. دونك حنايا دايزين نورمالمون بغينا نخدموا واحد التمارين كاينين هنا ونشرحوا شي حويجات هنايا ماشي مشكل. فوالا. Dans un repère orthonormé, déterminons les coordonnées de chaque force. L'échelle étant، donc هاد l'échelle راه مهم، كل واحد سنتيمتر كيعطينا 2 نيوتن. سي بيان، 1 سنتيمتر كيعطينا 2 نيوتن. واخا يعني هنايا واقيلا من هنا لهنا السنتيمتر، يعني كنقصدو به من هنايا لهنا، من هنا لهنا 2 نيوتن. دونك حنا نشوفو اف 3 اكس، دونك هاهي اف 3 فيها 3. فوالا. اف 1 شحال فيها؟ اف 1 فيها ناقص 3، 1 2 3، 3 نيوتن. اذا كيقصدو فوالا ها هي 1 سنتيمتر
فيها 2 نيوتن، يعني ها 1 نيوتن، ها 2 نيوتن، ها 3 نيوتن، يعني كل مربع فيه نيوتن واحد. صافي، دونك حنا فهمنا بأنه كل مربع فيه نيوتن واحد. سي بيان، دابا بقى لنا غنشوفو غير كل وحدة شحال كتساوي. فوالا الشباب، دونك دابا هنا شنو غنديرو باش نعرفو هاد القيم هادو؟ دونك حنا خصنا نعرفو دابا الأجوبة ديال هادشي كيفاش نديرو ليه. كدا هي تمرين تطبيقي وصافي. وكاين اللي ما تيفهموش، كاين التلاميذ اللي ما كيفهموش، دونك غادي نحاولو ان شاء الله باذن الله غادي نشرحوه. اذا اول حاجه غنتكلموا على الاسقاط اللي هو فلاكس او اكس. اذا شنو غنديرو؟ غنسقطوا هادي على لاكس او اكس وهادي. دونك المعلم فين واخدينو هو هذا. il faut remarquer que اي هي هادي، اي ها هي فين غادا والجهه فين غادا. باش نتفاهموا على هاد المسائل هادو. جزاكم الله خيرا. ماشي يا ودي الله يهديك، مبغاش تهز هادي. اوكي ماشي مشكل، صافي ماشي مشكل، كنديرو كومسا. فوالا خلي هكا. اذا هنا اي وهنا جي، هنا اي نبدلو هاد اللون نديروه بالكحال، هنا اي لتحت اي وهنا جي. صافي، ها المعلم فين خداو؟ انا ترسم لكم المعلم. هذا اللي هنايا هذا هو المنحى ديال اي وهذا المنحى ديال جي. سي بيان. اذا غنسقطوا الفيكتور اف ان على اكس. الا سقطناها كومسا من هنا غنسقطوها غتعطينا هي ناقص اي، يعني تعطينا اف ان تساوي ناقص اي. واش فهمتوني؟ يعني ناقص غتكون المنحى ديالها عكس اي، حيت غادا هكا راه متعاكسه مع اي هكا وهي هكا. واخا مازال ما فاتتش اي من هنا، واخا هي مازال ما وصلتش هنا. دابا غتقولوا لي ولا راه هي ماشي خارج. لا، راه واخا مازال ما كايناش هنا، ولكن راه تنشوفوا المنحى. واخا هي كاينه في هاد لابارتي اللي هي بوزيتيف، راه هي المنحى ديالها عكس. فوالا، يعني غادي معكس مع اي. مزيان. دونك دابا هنا شنو غنديرو؟ غادي تكون اف ان سالبه. اف ان غتكون سالبه، يعني المسافه غتكون سالبه ديال اف ان. اف ان اكس كنقولوا زعما اف ان اكس. اذا هنا غنجي نحسب. ها نتوما قلت لكم كل مربع فيه شحال قلنا قبيله؟ كل مربع فيه نيوتن واحد. هذا فيه 1 نيوتن. يلا ها 1 ها 2 ها 3. دونك هي ناقص 3 ها هي صحيح. كنجيو هنايا وغادي ندورو هادشي. ها هي ناقص 3 صحيح. خلي هذا هنا. ها هي ناقص 3 صحيح. اف ان دو اكس. اف ان دو اكس هي هادي. اف ان دو اكس تعطينا هنايا وغادي نحسبو صافي راه باينه. نمشيو دابا لاف دو. اف دو راه عمودية على او اكس، وبالتالي غتكون زيرو. ها هي بما ان اف دو فاش نسقطو على او اكس تعطينا غتكون عمودية، اذا راه زيرو. وبالتالي دابا غيبقى لينا نمشيو سميتو لهاد اف طروة ونحددوها. حنا هنايا فاش غنبغيو نسقطو هادي على او اكس راه غتعطينا الزاوية، وحنا ما عندنا الزاوية وغادي نوليو في مشاكل اخرى. وبالتالي في هذه الحالة شنو غنديرو؟ غنخدمو بهاد العلاقة هادي. إذا شنو غادي نديرو؟ غنشوفو غير المنحى، غنشوفو المنحى فقط، أن هادي راها غادا في المنحى ديال إي، وبالتالي غنديرو اف طروا، غنديرو اف طروا تساوي دو إكس. اف طروا دو إكس. بلاش الشباب بلاش نبدل الخط. فوالا كومسا. غنديرو اف طروا إكس تساوي ناقص اف ان اكس ناقص، غندي هادو كلهم ناقص اف دو اكس. هادي هي الكتابة بلا سوري، ما عندنا ما نديرو. دونك انا نقول لكم نتوما عقلوا، حيت خصني نكتب بالكلافي ولكن دابا ما تخدمش ليا دابا. مزيان. هنا شنو كنديرو؟ كنشدو اف طروا وكنديو هادو اللي هي، يعني اف طروا كتساوي ناقص اف ان ناقص اف دو. اذا شحال لقينا في اف ان وشحال لقينا في اف دو؟ اف ان لقيناها هي ناقص 3 ولقيناه هنا زيرو. اذا ناقص زيرو ناقص 3 هي 3، دونك كتخرج لنا 3. فاش غندخلو الناقص على هذا والناقص على هذا غتعطينا كلشي، يعطينا التوتال هو 3 اللي هو هذا. الجواب هو 3. اذا اف 3 تساوي 3. دونك انا شرحت دابا منين جات. فوالا دونك ركزوا معايا. لا ميم شوز بالنسبه لايكغيك، لا ميم شوز.
غادي نمشي لهادو اللي ساهلين. هذا ملي غنسقطو على إكغيك كوم سا، غنسقطو على إكغيك بلاتي. هذا غادي نسقطو على إكغيك تسط فوالا. غيعطيني المنحى ديالو معاكس مع إي، لأن إي جي طالعة وهنايا اف دو هابطة، وبالتالي أن لو سونس ديال جي مع اف دو راه متعاكسين، وبالتالي تعطيني ناقص. غنحسب شحال كاين من مربع، 1 2 3 4، إذا ناقص 4. بالنسبة ل اف دو غتعطينا ناقص 4، وها هي اف دو نعم اف دو غتعطينا ناقص 4، ها هي. نمشيو لهاد اف ان اللي ساهله، اما هادي خليوها هي الاخرى حيت هادي مائله، والاسقاط ديالها وداكشي غادي يكون فيه، حيت هنا ما نقدروش نحسبوا هاد المربعات هادو. صافي الشباب، دونك نمشيو دابا لاف ان. اذا اف ان قلنا هادي هي ناقص 4 مزيان، دونك اف ان نسقطوها على إكغيك، حيت في الاول سقطنا على اكس، دابا نسقطو على او إكغيك. اذا هنايا غنسقط غتعطيني عموديه، وبالتالي غنمشي لاف ان غنلقى هي صفر. بما أن هذا عمودي على المحور أو إكغيك، إذا اف ان إكغيك تساوي صفر. إذا بغينا اف 3 كذلك، اف 3 تساوي ناقص اف 2 إكغيك ناقص اف ان إكغيك. يعني الناقص فاش غتدخل على هذا وتدخل على هذا غتعطينا هي 4، وبالتالي غنلقاو اف إكغيك هي 4، اف 3 إكغيك هي 4. دونك دابا سالينا هاد لابارتي. كونديسيون ديكيليبر. شو رابعا la condition d'équilibre. Donc lorsqu'un corps solide soumis à l'action de 3 forces non parallèles est en équilibre, les droites d'action de ces 3 forces sont complanaires et concurrentes. Donc هذه la condition numéro 1. Donc هنا هادشي خصنا نسجلوه الشرفة، هادشي خصو يتسجل. Donc c'est la condition numéro 1. Voilà. هادشي la condition numéro 1. Les droites d'action de ces 3 forces sont parallèles et concurrentes. Donc هنا هاد الشيء خصو يتحفظ، لأن في التمارين كيسولوك كيقولك عطينا لي كونديسيون ديكيليبر. لي كونديسيون ديكيليبر خصك تعرض ليه هاد الجمل بجوج، هادو خصك تكون حافظهم. الكونديسيون الأولى راه كنا خدمناها في واحد التمرين، راه واحد التمرين خدمناها فيه، راه الحصة ديال البارح اللي درنا راه جانا في السؤال 2. انا عاقل على السؤال بالضبط. السؤال 2 في لابارتي يا اما ا ولا 2، ما عقلتش بالضبط غتكون لابارتي ا ولا 2. المهم لابارتي ا واقيلا، ما عليناش. دونك هادو هما لي دو كونديسيون. دونك لا سوم فيكتوريال دي 3 فورس اي نول، سيتادير لو برانسيپ دينيرشي هو هذا اللي كنا شفناه هنا، ولكن ماشي داك البرانسيپ اللي كيف ما شفناه. صافي يقولوا نتوما لا سوم فيكتوريال دو 3 فورس اي نول وصافي. يعني هاد اش كنقصدوا بهادي؟ كنقصدوا بها اف 1 بلس اف 2 بلس اف 3 تيكال 0. وهنا هاد اف 1 و اف 2 و اف 3 راهم اون جينيرال. يعني نتوما في الدرس راه في سميتو في التمرين غتكون عندكم اف و بي و ار. صافي سي بيان. لو بوليغون دي 3 فورس اي فيرمي. مزيان. اذا نمشيو دابا للثاني. دونك لا فورس دو فروتمون. شوفوا هاد ليكسبيريونس بالنسبه لهاد لا فورس، القوه ديال الاحتكاك اللي هي تنسميوها ار، c'est la réaction R. Sur un plan horizontal, on place une boîte en bois. غادي نبلاصيو واحد لا بواط en bois يعني بالخشب، sur laquelle on exerce à l'aide d'un dynamomètre une force F, comme l'indiquait la figure suivante. راني صايم، راه الحجر عندي مساليه. المهم داكشي علاش كنعتر. d'un dynamomètre sur قلنا une force F comme l'indique la figure suivante. C'est bien. Voilà, هذا هو الدينامومتر. الله يتقبل صيامنا وصيامكم الإخوان. المهم اللي صايم اليوم للأجر ليس لشيء آخر. نتمنى من الله يتقبل منه الصيام. المهم دونك هذا هو لا فيغور اللي عندنا. هذا الدينامومتر، هذا لو كور اللي هو السي. لا رياكسيون ار هي هادي ديال الاحتكاك. هادي لا فورس اف هادي تسمى لا طونسيون ديال لو فيل.
اولا تنقولوا لا فورس دو فيل مثلا كي اكزيرسي بار لو دينامومتر سور لو كور سي. فوالا سا سي لو بلان اوريزونتال، هذا هو لو بلان اوريزونتال. وهنايا راه غتستغربوا غتقولوا علاش ار جات مائله. انا نشرح هذه المساله علاش ار جات مائله. سي تو سامبلومون حيتاش عندنا احتكاك، عندنا فخوطمون. باش عرفنا عندنا الاحتكاك وراه كاين هاد الدينامومتر كيجر هاد لو كور. واش هاد لو كور هذا واش هاد لو كور واقف؟ راه ماشي واقف، راه كيجرو هذا. نعطيك مثال. دابا مثلا فاش كنا صغار وكنلعبوا في المهم كنلعبوا في الزنقه ولا في الشانطي ولا كناش كنمشيو نديرو كنشدو مثلا شي طرف ديال الخشبه ولا شي طرف ديال البلاستيك ولا كارطونه وكنطلعوا للجبال وكنحطوها وكنبداو نزيطو، اولا كيجي شي واحد كيجرنا، اولا كنحطو ديك الخشبه فوق الشانطي وكنعطيو وكنربطوها بقنبه وكنقولوا شي واحد يجرها. دونك هو كيجر هذيك القنبه وكيجرنا حنايا، راه كاين احتكاك. راه هو باش جرك راه عطاك واحد السرعه بدئيه اللي بقى غادي جارك بها. دونك تما فين كاين الاحتكاك. يعني هنا ار غتكون مائله لان انت فاش كتجر، نعطيك مثال، فاش كتجر انت ما كتحسش براسك راجع باللور. الا جا شي واحد دابا نمنطقوا هذا الشيء منطقيا باش تفهموا الفيزيك، يعني باللوجيك بالمنطق، يعني تشوفوها في الواقع ماشي تبقاو تحفظوا صافي. دابا مثلا الا كان شي واحد جارك من هنايا كيف ما قلنا، هذه مثلا واحد الكونط بلاكيه ولا المهم كيما بغات تكون، هو رابط فيها قنبه وكيجرك، ما كتحسش براسك انت راجع باللور. يعني انت كترجع باللور بحال كيخطفك، كتحس براسك رجعتي. الا ركبتي في شي موطور مثلا، موطور ركبتي اللور وهذاك اللي سايق بك يلا كيكسير انت كترجع للور. يعني فاش كيهرب بك كيزيد انت كترجع للور. يعني كاين احتكاك هنا، كاين الاحتكاك. داكشي علاش ار راه ولا ما بقاتش عموديه، لانه كاين احتكاك. واخا لو بلون اوريزونتال، حيت كيلكو فوا كيكون لو بلون فحال هكذا كيكون انكليني، يا اما يكون هكا وتكون واحد الزاويه الفا. دابا هنا علاش كاين الاحتكاك؟ حيت راه تيكون تكون الهبطه. دونك هذاك الجسم راه هابط، راه بطبيعه الحال راه غادي يكون الاحتكاك حيت هو راه هابط مع الجاذبيه مزيان. او لا الا دهنا هاد يعني سي اون لوبريفي لو بلان انكليني la force de frottement sera négligeable. دونك الا دهنا، الا شدينا هذاك البلان انكليني هذا ودهناه بالزيت اولا بالشحمه، كندهنوه بالشحمه ولا بالزيت، يعني ما كيبقاش يعني ما غيقدرش يتجاوب لينا مع الاحتكاك. يعني فاش غتبغي دير مع الاحتكاك غتزلق، وبالتالي ما غاديش يكون احتكاك، وبالتالي ار ما غتكونش مائله، غتكون عموديه. دونك صافي كنظن هادشي راه كافي. ندوزو دابا بي دائما عموديه، ار و اف. دونك اف حيت هو كيجرك هنا المنحى ديال الحركه وفين غادي فين تيجرى. سي بيان. On constate le corps reste en équilibre tant que la force F est inférieure à une valeur minimale. Donc غنشرحوا هذه اللي جديده بانت لكم نتوما جديده. يعني هاد لو كور غيبقى اون ايكيليبر، غيبقى في التوازن. طونك يعني مادام ان طونك هاد لا فورس اف هي صغر من اش et inférieur à une valeur minimale fm. هاد fm كنقصدو بها قيمة دنيا، وهذا الشيء دابا نشوفوه في الرياضيات. دونك مادام ان هاد اف صغر من fm هي واحد القيمة دنيا ديال f. هاد fm هي قيمة دنيا ديال f. دونك l'angle de frottement, coefficient de frottement. Déjà كنا درنا عاوتاني فيديو على هاد لابارتي هادي دو. La réaction R du plan n'est pas perpendiculaire au plan, elle forme un angle. هاد l'angle سميوها في، كنقولوا ليها في. Avec la normale qu'on appelle l'angle de frottement. C'est bien. On peut décomposer la réaction R en deux composantes. هاداك الشيء ديجا شفناه وشرحناه. هاد R
راه فيها جوج ديال لي كومبوزونط. لا كومبوزونط نورمال اللي هي ار ان يعني كتسمى عموديه، سي الار البيربونديكولير، و ار تي لا طونجونسيال اللي كتكون مماسيه. وهاد ار تي راه من بعد غتوليو تخدموا بها هي بوتيت اف في العام الجاي وفي البكالوريا ان شاء الله. المهم اذا هنا غادي نجيو غادي نرسمو عادي. فوالا عندنا هنايا شرحنا بان اف، شرحنا بان سميتو هذيك لا رياكسيون غادي يكون مائل اوطون كو عندنا واحد الفخوطمون، ومنين جانا هذا الفخوطمون جانا من هاد لا فورس هادي اف ديال الدينامومتر اللي تتجر هاد لو كور هذا. الزاويه ديال الاحتكاك لونغل دو فخوطمون كتكون ما بين ار و ار ان. هادي ديما راه شرحتها في الفيديو وانا كنعاود عاوتاني نقولها، كتكون ما بين ار و ار ان، دائما كتكون ما بين ار و ار ان. سي بيان. هنا كاينه قاعده اللي هي طونجونت ديال في حتى هي تكلمت عليها. الطونجونت ديال في كتساوي ار تي على ار ان. لونغل دو فخوطمون في كتساوي طونجونت موان زان ديال ار تي على ار ان هي طونجونت موان زان ديال كا. هاد كا هذا هو كا هو لو كويفيسيون دو فخوطمون، معامل الاحتكاك. هادو قواعد خصهم يتحفظوا، هادشي خصو يتحفظ، هادشي كامل انا ندور عليه كله خصو يتحفظ. صافي الشباب هادي خصها تحفظ، انا مابقاوش نعاودو الهضره بزاف، هادي خصنا نحفظوها. ما عندكش شي طريقه اخرى ميمكنش، دونك خاصك تحفظها باش الا سولوك على الفا تعرف كيفاش تحسب الفا. الا سولوك ماشي الفا هادي في، الا سولوك على في لونغل دو فخوطمون تعرف تحسبها. الا سولوك على ار تي و ار ان تقدر تحسبها بهاد الطريقه. الا سولوك على لو كويفيسيون دو فخوطمون تحسبو بهاد الطريقه. دونك اي طريقه تقدر تحسب بها راه غتخدم بها هادي. دونك بطبيعه الحال خصك تكون حافظهم. Remarque, la composante tangentielle RT de la réaction R s'appelle force de frottement qu'on note petit f. Voilà. Donc هنا اللي تكلمنا على هذيك المسألة اللي كنتكلم عليها ها هي petit f. دونك من بعد كنوليو نخدمو بها petit f في لي زيكزيرسيس افونسي. لا تقدروا تلقاو لي زيكزيرسيس اللي هما افونسي، اولا الانسان الا كان تيبحث شويه راه غادي يلقى هاد التمارين بحال هكا. المهم انا نبهتكم باش تعرفوها وصافي. نمشيو دابا لونغل دو فخوطمون ستاتيك. فوالا هادي هاد اللعيبه جديده عندكم هادي عاوتاني. دونك لو كور سي اي اون ايكيليبر سو لاكسيون دو 3 فورس اف بي اي ار. دونك اف بلس بي بلس ار est égal à 0. دونك لو بوليغون دي 3 فورس اي فيرمي. دونك رسمنا لو بوليغون. عاوتاني تقولوا كيفاش رسمنا البوليغون. غنجيو من هنايا غنهزو الفيكتور ديالنا ار، غنهزو الفيكتور ديالنا. دونك هنايا لاحظوا معايا مزيان فاش غادي نبدا نرسم، لاحظوا معايا. دونك اف هي هادي هي اف. هاد اف غنهزوها ونجيبوها لهنا مزيان. دونك هاد اف غادي نهزوها هاهي غادا وكتهبط اف وغنجيبوها حتى لهنايا، ولكن خاص يكون التوازي. دونك باش نتفاهموا على هاد المسألة هادي خاص هنا يكون التوازي الشباب، خاص يكون التوازي. واخا هنايا راه غير كنكور وكنلوح انا المهم خاص يكون التوازي. انا راه تنهضر وانتم غتفهموني صافي. غنجيو دابا لهاد لا فورس هادي. دونك هادي خصني نجيبها بتوازي. دونك غنجيبها بحال هكا. شوف غادي نحاول نرسم باش تبان لك. نديروها بالازرق بلاتي. دونك هادي خصنا نجيبوها بتوازي من هنايا. فوالا هاي موازيه مع هادي يعني مستقيميتين، دو فيكتور مستقيميتين. لاحظوا معايا هانتوما. دابا هنا عاوتاني غنهزها بتوازي ونجيبها لهنا باش نكمل، حيتاش حطيت الاولى هنايا، الاولى حطيتها اللي بالاحمر هادي هي كنت جبتها هنايا ياك هكاك. بلاتي نديروها حنا هنايا سيدي كاع. ها هي صافي. ها هي الشباب. والاخرى اللي جبناها متوازيه ها هي. اذا شنو بقى لينا دابا بقى لينا هاد بي راه كتكون عموديه، راه غنجيبها هكا وصافي سالينا. وهي بي. دونك انا وريتكم كيفاش درنا ليها. بالنسبه لونغل دو فخوطمون نوريكم عاوتاني. لونغل دو فخوطمون شوف فين كانت عندنا، كانت ما بين ار وما بين ار ان. اذا بما انها كانت ما بين ار و ار ان دونك غتبقى لاصقه على ار، ما غتهربش من ار. اذا في هذه الحاله اش تولي؟ حيت بي عندي هي هادي. دونك هادي بي. انا نعاود نرسم بي باش تبان لكم. داكشي ها هي بي.
بي من المركز هي هادي. إذا لاحظوا معايا راه غتولي ما بين بي وما بين ار. علاش؟ السؤال علاش؟ أنا نوريها لكم من هنا باش تفهموا مزيان. عندي هنا توازي ياك، عندي هنا توازي، ركزوا معايا مزيان جزاكم الله خيرا، هاد لابارتي راه مهمة مزيان. وعندي هنا توازي وعندي هنا قائمة الزاوية. دونك هنايا تعامد، هذا يوازي هذا وهاد المستقيم عندك هذا وعندك هذا وهذا متعامدين، كذلك هذا مع هذا متعامدين. صافي الشباب متعامدين واخا. إذا أنايا شنو كيقول لي الماط شنو تيقول لي؟ تيقول لي يا ودي راه إلا كان عندك هنايا هذا مربع أولا مستطيل، يعني كاين هنايا التعامد، راه هاد الزاوية راه هي هاد الزاوية. يعني كيقول لي راه عندك الحق تقول بأن هذه راه هي في. صافي الشباب مزيان. وأنايا أشنو عندي هنايا؟ عندي هنايا بي. إذا هاد بي عندي الحق أنني نهزها بلاتي، عندي الحق أنني ندير لها إزاحة ونجيبها لهنايا في البوليغون ياك الشباب. عندي الحق ولا ما عنديش الحق؟ نجيبها بالتوازي. لاحظوا معايا التوازي هو فين كاين، شتوه. إذا وشوفوا لي دابا هذا هنايا وشوفوا لي البوليغون، شوفوا معايا شتوه. هانتوما لاحظوا مزيان، ها هي ديك الزاوية فين اللي شرحت دابا أنايا. أنا غادي نشير ليها، هاد الزاوية في ها هي فين تحطات، شتو هاي شتو، ها بي وها ار، ها بي وها ار. صافي، وها هي فين كانت وها هو فين. درنا نفس لا ميثود ولكن خدمنا هنا باش تبان لكم مزيان. سي بيان. إذا ها هي الزاوية. دونك هنا أكوز دو فروتمون لو كور سي، يعني بسبب الاحتكاك، ها هي بسبب الاحتكاك. Le corps C reste en équilibre tant que la force F est inférieure à une valeur minimale Fm. ومع التمارين غتشوفوا هذه غتفهموها. يعني pour F est inférieur à Fm شنو كيعني هادشي؟ كيعني أن le corps C est en équilibre، c'est-à-dire في صغر من في زيرو. في زيرو سي لونغل دو فروتمون ستاتيك، هذه هي لونغل دو فروتمون ستاتيك. دونك في التمارين غتفهموا هادشي، في الدرس راه ما غيبانش لكم 100%، وفي التمارين غتفهموا ان شاء الله. دونك الا كان عندنا دابا اف كبر من اف ام، لو كور سي اي اون موفمون، راه غيكون في حركه. صافي، الا كان اف كبر من لا فالور مينيمال راه غيكون سي اون موفمون. يعني ملي تيكون سي اون موفمون كيكون عندنا هاد لا كونديسيون هادي. صافي، دونك هادشي عاوتاني هو اللي جديد هاد العام، ما تشفتوش العام اللي فات. سي بيان. و كا زيرو هو لو كويفيسيون دو فروتمون ستاتيك. فوالا سي بيان. دونك غادي نجيو دابا نشوفو اكزرسيس دابليكاسيون. دونك اون بول اس، فوالا اون بول اس دو ماس ام، هاد لا ماس راه هي 100 غرام، suspendue à l'extrémité d'un ressort de constante de raideur K est égal. وهاد الكونستونت دو raideur هاد K عندكم تخلطوا K مع الكويفيسيون دو فروتمون، قال كونستونت دو raideur. لاحظوا معايا راه هادشي راه كيتكلم على دلتا ال وداك المهم. Alors un fait le bilan, donc faites le bilan des forces qui s'exercent sur le corps S, donc عطاونا G. Sachant que le corps S est en équilibre, déterminez les caractéristiques de la force exercée par le ressort sur le corps S, puis en déduire l'allongement du ressort à l'équilibre. On exerce sur la boule S une force horizontale. Le système boule plus ressort à l'équilibre forme un angle alpha est égal à 30 degrés avec l'horizontale passant par A. Voilà. دونك هنايا عطاونا واحد لونغل. المهم هاد التمرين هذا زوين، هذا زوين، هو تمرين ديال الابليكاسيون ولكن راه زويون صراحه، زوين مزيان. اذا دابا غادي نبداو بسؤال بسؤال. السؤال الاول شنو هو؟ السؤال الاول، السؤال الاول صافي كتقول لهم بي و اف و ار و اكسيتيرا وداكشي اللي عندك، القيوه اللي عندك. في هاد الحاله شنو عندنا؟ عندنا تي وعندنا بي. عندنا تي هي هذاك الروسول اللي كيجر، هذاك الروسور لو روسور اللي كيجر لينا هاد لو كور اس، وعندنا بي الوزن ديالو. عندنا جوج القيوه. هذه غير تذكير للدرس اللي قبل من هذا الدرس، هذا تمرين تطبيقي للدرس اللي قبل منه. صافي مزيان. اذا غنديروا لا سوم دي فورس في
في السؤال الثاني. دونك 1 2 فوالا. Sachant que le corps S est en équilibre, déterminer les caractéristiques de la force exercée par le ressort sur le corps S et puis en déduire l'allongement de ressort. مزيان. إذا غادي نجيو غادي نديرو P plus T. دونك les deux forces ont même intensité. غادي نديرو كيف ما شرحتش في الدرس ديال l'équilibre d'un corps soumis à deux forces en équilibre بطبيعة الحال. دونك غنديرو اف انتيغرال بي ام جي انتيغالا ام جي. عندنا دونك شنا هي ام وشنا هي جي. ام هي 100 غرام. 100 غرام باش نحولوها للكيلوغرام نضربوها في 10 وتناقص 3 غتولي هي 0.1 كيلوغرام. حولوها في الوساخ وغتلقاو هي 0.1 كيلوغرام مضروبة في 10 نيوتن على الكيلوغرام غتبقى لنا هي 1 نيوتن، حيت 0.1 مضروب في 10 هي 1 نيوتن. دونك لقينا اف تساوي بي. لقينا مزيان. وهنا خصنا نلقاو دلتا ال بطبيعة الحال. دلتا ال حيت السؤال نرجعو للسؤال باش تفهمو شنو المطلوب منا. دونك عندك اسيدي ديتيرميني لي كاركتيرستيك، يعني غير ماشي وحده راه لي كاركتيرستيك de la force exercée par le ressort. شكون هي la force exercée par le ressort؟ هي T. مزيان. puis on déduire l'allongement de ressort à l'équilibre. ايوا شنو هاد puis on déduire l'allongement de ressort؟ راه هو دلتا ال هو l'allongement de ressort. صافي الشباب، غير باش تعرفوا علاش حسبنا دلتا ال ماشي زدنا من راسنا، راه هما قالك l'allongement de ressort. سي بيان. دونك كنعرفوا بأن العلاقة باش ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. تي كتساوي ك دلتا ال. راه هذا هو الفيزيك. راه يقدر دابا نتايا دوز امتحان في الدرس الثالث والرابع مثلا وجوج في الشيمي مثلا ولا واحد في الشيمي، راه الأستاذ راه بالعين يقدر يدير لك شي تمرين فيه الدرس الأول، يعني كنقصد بالدرس اللي قبل من هذا بحال هاد التمرين يقدر يحط لك هذا ويشوف واش باقي عاقل على العلاقه ولا لا. دونك انا علمت التلاميذ اللي راه هاد القضيه هادي كنا كنطيحوا فيها حنا بزاف مع الاساتذه، كانوا دائما تيرجعوا لينا تيديروا لنا شي علاقه من التمرين قبل ولا درس قبل. فوالا واخا ان هذا راه يعني نفس ما كاينش شي فرق، غير قسمناهم. الدرس الاول درنا فيه دو فورس والثاني درنا فيه 3 فورس. ماشي شي حاجه، لا ميم شوز. نمشيو دابا لا ميثود غرافيك. برونون كوم ايشيل 1 سنتيمتر ايتيغالا 4 نيوتن. اون ا بي ايتيغالا ان فوا جي ايتيغالا دونك هي 1 نيوتن. هادي راه عاودو حسبوها، راه ديجا حسبناها حنايا 1 نيوتن. ها هي الشباب. اذا 1 نيوتن شحال غادي يعطينا من سنتيمتر؟ الا بغينا نرسموها شنو غادي نديرو؟ غادي نقسمو هذا على 4 ونقسمو على هذا على 4 باش نعرفو 1 نيوتن شحال فيه من سنتيمتر. غيعطينا 1 على 4 سنتيمتر. بي الا بغينا نرسموها بي كتساوي 1 على 4 سنتيمتر. سالينا الحفلة. مزيان. إذا هنا غادي نجيو نكملو. لا بول اي اون équilibre donc la ligne polygonale des 3 forces est fermée. Traçons tout d'abord le vecteur P vertical. هاد لا ريداكسيون إلا بغيتو ديروها راه غتجيبو النقطة ديالكم كما ينبغي. بطبيعة الحال ما ديروهاش كاملة، دابا هادي غير فلسفة وغير تفلسيف كما تنقولو، أما الجواب راه هو هادشي اللي هنايا، راه هو هادشي اللي هنا. ولكن كاينة واحد الجملة مهمة هنايا اللي غادي نشيرو ليها. دونك نكملو بعدا. بي فيرتيكال اي دو لونغور 4 سنتيمتر. حيتاش بلاتي صبر بلاتي. فوالا دابا نكملو. على قوة الله أكبر العصر كان تيأذن. إذا فين بقينا؟ في ليكزيرسيس. فوالا ولكن لا كيسيون شنو الكيسيون؟ لا كيسيون 2. دونك نقراو بعدا لا كيسيون 2. On exerce la boule sur la boule S une force horizontale. Le système boule plus ressort à l'équilibre forme un angle. هنا il faut faire attention à l'équilibre forme un angle alpha est égal. دابا هنا اللي غيفهموا اللي خادمين التمارين وغيفهموا مزيان راه غيعيقوا، واللي ما خادمينش التمارين يردوا البال بان هنا في التمرين عاطين 60 وهنا عاطين 30.
دونك هاد الزاوية راه كاينة فشي بلاصة أخرى. إذا أسيدي قالك هنا نحاولو نشرحو دابا l'équilibre forme un angle alpha avec l'horizontale passant par A. يعني كتفورمي لينا واحد 30 درجة مع l'horizontale passant par A. ها هو l'horizontale passant par A هو هذا هو l'horizontale passant par A هو هذا. وكتفورمي لينا هي واحد الزاوية يعني كتقعد بواحد 30 درجة. فوالا غادي نجيبوها فحال هكا هكا. دونك لا فورس ديالنا كيفاش كانت هكا. إذا اليكيليبر كتولي هكا و بي هي هابطة لتحت صافي.